تمام، اني احلها. عيني، بس احنا ما نقدر ننطي هواية فلوس. اذا تريدين نحكي بعدين على الفلوس، لان تعرفون ابننا سايق تاكسي. كلكم اجيتوا هنا على مود تنزلون السعر؟ اعذرونا، احنا ما عندنا معاملة، نريد نقد وغيرها ماكو. مرحبا أختي. الله بالخير. عيني، بكم فلوس يروح على المطار أنت؟ تقريبا 10,000. تمام، أنت يمشي وأنا يدبر فلوس. جاي تسوي انت؟ أنا رجل مال علم، أنا يشتغل 10 سنوات حتى يسوي علاج. أخلي ورق أبيض بالعلاج وأفر أفر أفر يصير دولار. صدق؟ نعم. زين، لعد انا اخذك على المطار من طريق مختصر، يصير؟ إي نعم، يصير. تمام. إيه حبايبي، خلصنا درس آداب الكلام وهسه راح نفوت لدرس الأكل. جوجو حبيبي، انت كمل لهم درس الاكل واني راح اروح على المكتب اشتغل، من يخلص الشغل نتشاوف، تمام؟ خابرني عود يا نغات، يلا bye bye. تمام سنان. يلا بالتوفيق، كان الله معكم. ترن رن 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 رن. شي شلون تاكل الدجاج؟ شوفني اشو حياتي. والله هسه هيجي اكل فكرة جيب البصل. هسه شيخي. اي. هيجي تكسر البصل وبعدين تاكل الدجاجة وهيجي تاخذ لك عضة وشنو تكسره بشوية بصل وراح يطلع طعم يخبل مضبوط. كلش عيب، كلش عيب. ها ولكم، اني قلت لكم اكلوا مثل الاوادم، شنو هاي؟ عبالك دا اشوف ناشونال جيوغرافيك، حيوانات وحشية انتو، شلون تاكلوها بايدكم؟ ولك انت ايش تقول اثول؟ ليش ما تعرف الدجاج والسمك لازم ناكلهم بالايد؟ جديدة عليك يعني؟ والله راح يهم علي من وراكم، يعني انتم ما تستخدمون السكين ابد؟ نستخدمه اذا اردنا نموت احد، طبعا نستخدمه، افتهمت؟ راح اتخبل. باعوا، راح اعلمكم هسه شلون تاكلون. باوع، هاي باليمنى وهاي باليسار، تمسكون الشوكة، تمام؟ بعدين اي اخذوا اشوف اي حلو، امسكها بطريقة حلوة. هي هسه تمدون الشوكة بهدوء وتقصون بالسكينة شوية شوية وبعدين تاكلون بالشوكة. يلا اشوف ماهورتشي، انت قص اشوف. ايه، لك هاي السكينة ما تقص، قاعد تزحلق. شيخي، ده تقص غلط، مو هيك، اني اعلمك شيخي. آه. لا لا، ما يصير هيك. دجاجة وقعت. خلص درس الأكل، هسه نروح الدرس التانجو، خلينا نتعلم تانجو. اي ما يخالف، راح نحل سالفة الفلوس بعدين. على سنة الله ورسوله، نريد نطلب ايد بنتكم الحلوة الابن عارف. لك هذول جايين يطلبوك. هذول على نياتهم خالة. ذولي ليش يتمضحكون بيناتهم هيك؟ ها؟ هاي أمها مخبلة وهي مخبلة أكثر من عندها، بس يضحكون. هلا بسبعي. مرحبا. بنات، ديروا بالكم على السبع. اريد هاي. العفو، ما افتهمت. اريدك انتي. عجبتها زينة، ارتاحيتوا؟ لا تدللين، يلا نطلع على الغرفة، ما تعرفين هالشي بفلوس. تخربط ولك انت، ترى طلع مصارين قلبك هنا. هي ما تشتغل ببيت مواعيد؟ هذا شو يقول؟ شنو هالبيت طلع بيت مواعيد؟ شكو نوسه، ايش دا يصير؟ شنو؟ احنا الشرطة، احنا الشرطة. شكو؟ يا معودين. عارف. شكو؟ ايش دا يصير؟ هاي هاي شنو شنو؟ هالورطة؟ حميد راح يموتني والله. سيدي، اكو سوء تفاهم. أحد احنا ما لنا فهمني ايش علاقه دا بيهم. يصير؟ والله العظيم سيدي، صدقني، احنا ما لنا علاقه إيه، بيهم. احنا ناس زينين. إيه، احنا شفنا هواي ناس مثلكم زينين، فوتي. إلى أين يروح أنت أختي؟ مو قلتي نروح على المطار؟ نروح نروح، بس اول شي راح اعرفك على واحد ونروح يمه. تمام. عمو نعمان. عمو نعمان. ها ليلى، عمو شكو نعمان؟ ايش صاير بنتي؟ باع شو هذا الحرام اللي نصب عليك؟ ها اي بالضبط، هو هذا يشبهه. اي وين لقيتيه هذا؟ مو انا اللي لقيته، هو اللي لقاني وقلت تاخذه وجبته الك، قلت هديه حلوة اتمنى تعجبك. ايه هي هاي احلى هديه جتني بحياتي. تعال تعال يلا، انزل انزل انزل. قوم يلا. ماذا يجري؟ اخوان على كيفكم، اريده صاحي. لا بابا ما نسوي له شيء، بس شوي ندلله. جيب فلوسي يلا. فلوس ما في. شلون ماكو فلوس ولك؟ فلوس ما في. جيب الفلوس اللي اخذتها من عندي، ترى والله راح اخبخك. ها ما عنده فلوس. جيب، ترى والله راح اضربك راسي. ترن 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 ترن، هاي شكو ايش دا يصير هنا؟ سنان، لقيت الحرام اللي نصب على عمو نعمان. صدق؟ لك رجع لي فلوس اشوف. ما في فلوس. لعد اخوان عوفوا الموضوع علي. ترن. ما يسويها اخويا. لا. ترن رجع له الفلوس. ترن رجع له الفلوس. انا ما في فلوس. قلت لك رجع له الفلوس. ترن. جميعهم الك. ايه هسه عوفوه. نعمان احسب فلوسك اشو. تمام؟ تمام صحيحه، هي هاي فلوسي، انا اعرف فلوسي. ايه تمام. هسه تاخذون مركز الشرطة والقانون هناك يحاسبه. امشي ولك، امشي يلا، لك. امشي. اقول لك امشي ولك. دقيقة دقيقة. تليفون. تفضل سيدي. نعم. تحكي صدق؟ تمام عيني. طبعا طبعا. خير ان شاء الله. جماعة مجبور احكيها اني، بس يمكن ما راح تصدقوني. نسوانكم لقوهم ببيت مال مواعيد. الله، اليوم صار موتك صفية، رحت بيها. رحت بيها زينة والله.